السلام عليكم شباب، اخباركم؟ شركة اسيل انطت عروض بالتطبيق مالتها، وهذا عروض كلش حلوة. اكو بيها متنزل التطبيق مالتهم، اكو بيها مكتوب يلا ماليزيا، هاي الظاهرة موجودة، تلعب مرتين متنزل التطبيق، اكو بيها جوائز قيمة. انا حاليا لعبتها مرتين، ربحت هذا اللي قدامكم، باعوا، ربحت، مبروك، حصلت على 100 ميجا بايت مجاني يلا ماليزيا خلال 24 ساعة. باعوا، هاي ربحتها، اضافة، وين راحت؟ ها هي وياها هاي. أو بالبداية حصلت على 15 دقيقة مجانية اتصال داخل الشبكات يلا ماليزيا، وهذا اللي ربحتنا اليوم. جربوا، نزلوا التطبيق وشوفوا. تحياتي لكم العزاز.